السلام لجميعكم ولروحك أيضا يا حمل الله الذي بأوجاعك حملت خطايا العالم بتحللك امحو آثامنا يا وحيد الله الذي بآلامك طهرت أدناس المسكونة بمراحمك طهر أدناس نفوسنا الذي بموتك قتلت الموت الذي قتل الجميع بقوتك أقم موتى نفوسنا يا قابل القرابين الذي بدلا عن الخطاة قدمت ذاتك اقبل توبتنا نحن الخطاة لأننا بدون دالة تقدمنا إلى حضرتك قارعين باب التعطف فهب لنا يا غنيا بالمراحم البريء من كنوز أدويتك اشفي أيها الرؤوف نفوسنا الشقية بمراحم أسرارك المحيية طهر أجسامنا اغسلنا من آثامنا اجعلنا أهلا لحلول روحك الطاهر في نفوسنا أنر عقولنا لنعاين سبحك نقي أفكارنا واخلطنا بمجدك حبك أنذلنا إلى أن ذلك إلى هبوطنا نعمتك تصعدنا إلى علوك تحننك غصبك وتجسمت بلحمنا أظهرت استطارك للعيان اظهر في نفوس عبيدك مجد أسرارك الخافية إصعاد الذبيحة على مذبحك تضمحل الخطية من أعضائنا بنعمتك عند نزول مجدك على أسرارك ترفع عقولنا لمشاهدة جلالك عند استحالة الخبز والخمر إلى جسدك ودمك تتحول نفوسنا إلى مشاركة مجدك وتتحد نفوسنا بألوهيتك اخلق فينا يا ربنا وإلهنا
قلبا طاهرا واسكن روحك في باطننا جدد حواسنا بقوتك وصيرنا أهلا لموهبتك من كأس دمك نشرب أعطينا مزاقة روحية لنستطعم مزاقة أسرارك المحيية نتقدم إلى حضرتك واثقين برحمتك وأنت تحل داخلنا بالمحبة املأنا من خوفك والهب قلوبنا بشوقك الق فينا نعمتك طهر حواسنا برحمتك هب لنا دموعا نقية واحسنا من أدناس الخطية صيرنا هيكلا مقدسا لحلولك وأواني مطهرة لقبولك بذوق لحمك نؤهل لذوق نعمتك وبشرب دمك نؤهل لحلاوة محبتك وهبت لنا أن نأكل لحمك علنية أهلنا للاتحاد بك خفية وهبت لنا أن نشرب كأس دمك ظاهرا أهلنا أن نمتزج بطهارتك سرا وكما أنك واحد في أبيك وروحك القدوس نتحد نحن بك وأنت فينا ويكمل قولك ويكون الجميع واحدا فينا لكي بدالة ندعو الله أباك أبا لنا ونقول بصوت جهوري يا أبانا أبانا الذي في السماء يتقدس اسمك يأتي ملكوتك لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض سبحان الذي الغد أعطينا اليوم واغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين علينا ولا تدخلنا في تجربة لكن نجينا من الشرير بالمشيئة ربنا لأن لك الملك